السلام عليكم. بربي غدوة الانتخابات، خليني نقول كلمة. والكلمة على خاطر غدوة سعيد باش يترشح. غدوة مع الستة صارت من كاتاستروف باش نسمعونا كمال سعيد ولا رئيس الجمهورية التونسية. وعلاش سيت كاتاستروف؟ على خاطر البرلمان لاسامبلي ناسيونال باش تكون عروبية وخوانجية وتابع النهضة. الحكومة من عندهم، وزيد بالزايد توا الرئاسه معناتها ديجا عندهم البلديات، دونك قاعدين يتحكموا في كل حاجه، وباش يشدوا 5 سنين ما عادش فما تمييز. يعني وصلنا الحاجه حاجه مكتوبه، مكتوبه في الدستور نتاع 1957. قالوا يحبوا دوله عربيه ومسلمه، يعني هذيك اهم حاجه. ولهذا توت لي مينوريتي على برا، كل شيء اللي خارج من الشخصيه هذه على برا. ومعناتها معاكسه على خاطر انا عشت في الستينات، وفي الستينات ناس السياسه هذوما اللي حاربوا وخذاوا الاستقلال والشخصيات نتاع هاك الزمان كلهم يحطوا اولادهم في المدرسه الفرنسيه. بورقيبه كان عنده الاجتماع نتاعو باللغه الفرنسيه بالسوري. هادي نويره كيف كان عنده اجتماع يتكلم بالسوري. المتخصصين كلهم يجيوا يتكلموا بالسوري. وبعدين في الثمانينات ولات تبدلت، يعني النقاش باللغه الفرنسيه، وكي يجيهم التلفزيون يعني يكبروا روحهم ويتكلموا باللغه العربيه. معناتها قاعدين نكذبوا على نفسنا. وصلنا النتيجه هذه. نقول لك علاش سعيد باش يربح، على خاطر سي ديموغرافيكمون لوجيك. فهمت؟ كي تشوف الشعب، انا جو سوي مينوريتير، انا نتكلم الناس اللي يتكلموا باللغه التونسيه، نو سوم دي مينوريتير. وش اسمه نبيل قروي الى مينوريتير، مازال يتكلم التونسي، هذا ولد بلاد. معناتها تو تشوف كي تشوف نبيل كان ولد حومه، يعني يتكلم لغتنا، ما يتكلم شويه بالسوري شويه بالعربي شويه هكاك، ما يخافش من الانجليز، ما يخافش من الطليان، ما يخافش من اللغه الاجنبيه، ومفتوح على العالم الغربي والعالم الاوروبي والعالم، ما فما حتى مشكل. دونك ومقابله انسان عروبي فريمون مقطر. فهمت؟ معناتها حد في البلاد ما يتكلم كيفه. واحنا الدوله متاعنا ضحت على شخصيتها، وهذه مش حاجه جديده. يعني كي تشوف تاريخ تونس ديما ضحينا في حكايتنا هذه. معناتها العروبيه هذه جت من وين؟ جت من خلينا نفتح صفحه هكا نتاع التاريخ نتاع لي زومياد. فهمت؟ اللي يسموهم لي زومياد، ما نعرفش كيفاش نترجمها بالعربي. الامميين او المعاويين، يعني ناس تابعين معايا او الناس امميين سي لونيتي دي ناسيون. حسيلو اون بارل بالسوري نتكلموا على لي زومياد. هبطوا علينا في وقتاش او 8 سيكل، نو ديجا لو 7 سيكل، سامحوني. ديجا وقت عثمان بن نافع، يعني لو 3 كاليف دي مسلمون، ديجا هبطوا علينا. يا يو دي ريد، فهمت؟ دي زاتاك sur Soufotella, sur Carthage. Déjà au 7e siècle, 642, 647, ils ont commencé déjà à attaquer l'Afrique du Nord, l'Afriqiya. Donc وقت جاو هذوما ما جابوش الدين اولا، الدين راهو جاو من بعد. جابوا العروبيه. ايش عملوا بها؟ قبل الهلاليين هاتكو مناكس، هاتكو بولاريجيا، هاتكو سوفوتيلا، هي سوفوتيلا هي سبيتلا، هاتكو كارتاج بعد ما هدموها ما عادش قامت. يعني لا ديستركسيون دو كارتاج ان 698 كي طاحت كارتاج ما عادش قامت. علاش توت لي سيتي انتيك نتاع بلادنا، سامحنا في الوقت بلادنا اسمها الافريقيه. علاش الافريقيه المدن نتاعها سقطت؟ علاش؟ على خاطر العروبيين هذوما كي يجيو ما يسيروش بلاد، يهتكوا يكسروا يسرقوا يهزوا لبلادهم لدمشق في ذاك الوقت، لكن ما يبنيوش، ما ياخذوش المسؤوليه في البلاد. ولهذا مينانكس سيتي كولي، بولاريجا سيتي كولي، سبيتلا هي سوفوتيلا على ايتي اتاكي. واحنا مش مستنسين. معناتها مثال بلاد كيما سوفوتيلا ما عندهاش يا با دغ رامبار، فهمت؟ كانت بلاد في السلام، عايشه مدينه، سيت اون فيل رومان.
معناتها تو اللي على بالي قعدوا دي رامبار، با دي رامبار يعني دي مونيمون اكستراوردينير، فيها كابيتول وفيها برشا حاجات، على خاطر كانت مدينه جديده. وكي هبطوا علينا الامميين هتكوا كل شيء، سرقوا، كسروا. وحتى في كي خذاو كارتاج في يعني زون مونتي ان سياج دو 695 à 698، بعدين سقطت المدينه دون لوبلي، ما عادش تكلمنا عليها. حتى لي زاركيولوج دو 19 سيكل ولاو يلوجوا شويه على التاريخ الفينيقي. علاش؟ علاش؟ على خاطر الناس هذوما ما يعرفوش يسيروا مدن، ما يعرفوش ياخذوا مسؤوليتهم، ما يبنيوش. الامميين هذوما شيء ما خلاو في تاريخنا، وصلوا حتى اسبانيا، لكن استفادوا من اسبانيا. يعني كي تشوفوا العلم العربي كل شيء راهو جاي من العلم العربي في اسبانيا، مش جاي من الناس هذوما نتاع الامميين ولا المعاويين ولا عش كيفاش يسموهم لي زوميات حصيلوا. ونكته، خلينا نقطه اخرى نقولها لكم في ناحيه التاريخ. كي خذاو كرتاج، شوف معناتها، شوف هذا اسمه Hassan ibn Nu'man, c'est le fameux général qui a pris la ville de la cité de Carthage. Chamel, il a détruit le port. Après avoir rasé la population, j'ai cassé le bord et toutes les infrastructures portuaires. علاش؟ باش البيزنطيين، على خاطر كارتاج في الوقت كانت ديبوندونت دو بيزانس دو كونستانتينوبل، باش ما عادش يجيو. دونك هاتك البرد، هاتك les infrastructures portières, et il a touché à la principale richesse de Carthage. Carthage est une cité portée sur la mer. يعني la richesse de Carthage, elle est dans la mer، فهمت؟ في التجارة. يعني خنق كسر التجارة حتى تكسرت كارتاج وما عادش قامت من 698. هاوش باش يجيبونا العرب، هاو معناتها توا هذه فكره. وانا تقلقني على خاطر كي احنا توا التوانسه نقولوا نفسنا احنا عرب، ايش معناتها؟ كي انا بيدي كي نقول انا عربي معناتها انا تونسي. لكن يا ان كونفوزيون، فهمت دون لو مو، على خاطر عرب كيما الفرنسيس ولا قبل يقول لك نوزوتر لاتان، فهمت؟ لي لاتان à la différence des Germains. يعني les Latins ils sont plus cool, les Germains ils sont plus rigoureux. وعندك les Celtes qui sont plus artistiques ولا نعرفش يقولوا عليهم، وعندك les Saxons ولا عندك les Slaves، فهمت؟ يعني ce sont des ensembles de populations. احنا بينا نقولوا هكا، نقولوا عرب، لكن احنا بربر زاده. العرق البربر بتاعنا نسيناه، لغتها نسيناها، حضارتها نسيناها، دينها نسينا كل شيء في العرق البربري. ولهذا لكن موجود في نفسنا في بعض الكلمات، بعد التفكير، بعد الحاجات ما زالت اصليه معناتها من شمال افريقيا. ما نجمش نقول لك بربر ولا تحب اقول لي تحب، اما بربريه، فهمت؟ احنا دخلنا روحنا في العرب، في العروبيه. وقيس سعيد هذا جايب ثقافه عربيه فصحى، فهمت؟ ما نعرفش باش يسكر علينا الابواب. اختر كبير، ايش اقول لك؟ وانا البارح مشيت لبلاد الناس كل مع سعيد، مشيت اليوم في البلاد الناس كل مع سعيد. يعني الجنوب كله مع سعيد. الجنوب التونسي تو انا ساكن هنا كلهم مع نبيل سعيد، مع قيس سعيد. يعني مازال ما شفتش يضحكوا على القروي. وقروي il a été بلومبي معناتها حجروه، فهمت؟ يعني ما عادش ينجم يقوم. قالوا له حاجات. وحتى في تونس معناتها عندي اصحاب برشا يعني مودير مضخمين و تو سكو تو فو، وبرشا ما واقفين مع حنسيلو. باش حبيت نحكي انا. الانتخابات هذه سي فريمون ان انجو identitaire. Elles sont très importantes. On est parti pour 5 ans. 5 سنين تتصور الحكم الكل تحت سيطرة العروبيين والإسلاميين، ما نقولش المسلمين، خاطر احنا مسلمين، فهمت؟ احنا مسلمين تاع تونس، احنا كلنا مسلمين. الإسلام كوننا، فهمت؟ أنا بيدي متكون بالإسلام، شخصيتي كلها مكونة بالعروبية وبالإسلام. لكن كي نحب نصير بلاد بالعروبية أو بالإسلامية أنا مش موافق. يعني سسون
اش نقول لك احنا دي نو سوم دون ان ايتا مينوريتير معناتها حالتنا. تو كي تشوف سعيد، سعيد اللي ريجيد، اللي بون ما غير ما نتكلم عليه. الاخر ولد حومه، الاخر بحبوح، الاخر يضحك، فهمتي؟ كي تشوفوا احنا قبل ناس كيما نبيل نسميهم بوماتان. اش معناتها بوماتان؟ معناتها يجي محجم نظيف ما عنده حتى مشكله، يضحك، فهمت؟ مصرار. هذاك هو الانسان البوماتان يعني. واخرين يقولوا يترجموها بالبناناتي، لكن يعني انسان مرتاح، واحنا ماذا بينا مرتاحين. سعيد هذا عنده شخصيه اخرى اللي بوكو بلو ريجيد. انا نشوفه كي اجنبي راهو نشوفه كانوا عروبي جاي من برا، انت مش صعيب ياسر. احنا ماذا بينا هاكا مع شو اسمه، مع نبيل نجموا نتناقشوا معاه، نجموا نقولوا مش موافقين ولا حاجه هكا، لكن الاخر ما تنجمش تعاكسوا، ما تنجمش توقفوا في كلامه. يمشي في كلام كبير، يعني لو طون كو تو كومبرين سكي ان تران دو راكونتي، هكا هو سكر الموضوع، فهمت؟ ما عادش فما نقاش. وهذا كوش باش يصير لنا معناتها. وخمس سنين، انا في 5 سنين كنت في الريتريت. شوف انتم حالتكم وين باش تكونوا في 5 سنين. برشا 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 تعطي تو لي لوفيي دو بوفوار à une seule orientation. سي دراماتيك يا خويا، سي دراماتيك، سي دراماتيك. كيفاش نخدموا مع الناس هذا؟ كيفاش ناس اخرين معناتها، مش نقول لك انا نتكلم على شخصيتي، كيفاش انا نلقى بلاصتي في المجتمع هذا، فهمت؟ كي نقول لك انا كتونسي، فهمت؟ تونسي اصلي معناتها مش عارف اللي نخافوا على اولادنا، نخافوا. دابور الخوف هذا موجود لي مده معناتها، فهمت؟ برشا ناس شايفين ايش صاير في تونس، يقول لك خلي نعمل روستين، يعني نعمل حمايه لاولادي. وكان كان احنا ما نجموش نبعدوا على بناتنا، احنا تولدنا هنا، عندنا عروق، نحبوا جدودنا، نحبوا اصلنا، نحبوا ماكلتنا، نحبوا اخلاقنا، نحبوا كل شيء، يعني ما فماش خير منا بالطبيعه، خاطر احنا تولدنا هنا وعشنا هنا. لكن ساعه نخافوا على اولادنا. نقول لك لازم نشوفوا لهم مستقبل اخر. ما نحبش على كل حال ما نحبوش كيما تو حكيت لكم معناتها الناس السياسه في الستينات والسبعينات، ناس السياسه التونسيه يعني حاربوا باش ياخذوا الاستقلال. اول حاجه حطوا اولادهم في المدارس الفرنسيه، معناتها يحبوا المامو لاولادهم، وللشعب رمين له لغه عربيه فصحى ودين. شنو الحكايه هذه؟ ما اعطي للناس كل الحاجه الباهيه اللي تحبها اللي كنت يعطيها للناس كل. وتوا حتى لليوم انا نعرف برشا ناس يحاولوا يحطوا اولادهم في مدارس فرنسيه، راهو يخلصوا فلوس شحم يهود، فهمت؟ باش يحطوا اولادهم يقراوا في مدرسه في تكوين المخ. لكن الناس هذوما يا خويا يفون دون اون امباس، فهمت؟ كيما احنا توا اليوم لقينا روحنا في امباس، ويظهر لي نبيل القروي يغوبريزونت سيت مينوريتي، على بها يسخا با ايلو دومان، il ne sera pas élu. Les majoritaires, ceux qui font des infractions aux lois, tout ce que tu veux, ils sont majoritaires. Que tu fais في التلفزيون il y a à peine 2-3 jours نسكر التلفزيون، ما عادش نحملها التلفزيون. تشوف ناس قاعده تسيح وقاعد هاو نعطيك اسامي اليوم مش اسمه هذا جوهر مبارك، مي سي سكاندالو، يباس دون توت لي تيليفزيون يسيح. بون فما اخرين زاد كيف نفس النوع. سافي سعيد زاد يسيح ويتعدى في التلفزيون، معناتها يدق الباب يسدعوه. يا اخي ما فماش فيلتر، ما فماش كيفاش عندهم الناس هذوما حاسيبوا. دونك احنا نلقاو روحنا مينوريتير. وتوا قلت لك نمشي للبلاد ولات بلاد اجنبيه. وباش نعطيكم مثال ان تونس سي ان بيي كوسموبوليت في اصله. تونس ما تتصورش قداش مخلطه في الاصل. والدستور نتاع 1959 il nous a purifié، فهمت؟ سي ان بيوريفيكاتور. تعرفوا ان مثال في الخمسينات 50% من السكان التوانسه دينهم يهودي. في بالكم كان فما طليان برشا طلاين، كان فما الفرنسيس كانوا يحكموا، هما اللي عندهم الشركات وكل شيء، والاخرين دي سوسيتويان. برشا مالطيه. وين من الناس هذم كله؟ شكون اليوم ينجم يقول جاري مالطي ولا جاري طلياني ولا هذاك روسي؟ ما عادش.
ما عادش، سي تيرميني، كلنا نفس الطابع. ما عادش الخلط. علاش منين جاي هذه؟ جايه من الدستور الاصلي، قال لك البلاد هذه عربيه واسلاميه، معناتها ما فماش بلاصه الاخرين. اللي صار للطليان واليهود، ما هو اليهود راهو في الستينات، اليهود يقول لك وقت كانت حكايه اسرائيل يقول له نو نو، ما انا غير افوار لدو بالحق. قال لك فوت بي، قال له اون دي تونيزيان توانسه، جوسكا سكيل سوا مناسي. كي صار عرك وصارت ما بين مشاكل، ولات يحسوا روحهم ما عادش توانسه، ولا توانسه يزيد يخصص لك يقول لك تونسي يهودي ولا حاجه هكا، وهذوكم كلهم مشاو. الطليان كانوا يكرهوا الفرنسيس، الطليان حتى ولو فرنسيس مشاو هذم. المالطيه كيف كيف مشاو. توا الحقوق جماعتنا هذوما اللي عندهم ثقافه فرنسيه، ولا عنده باب في اوروبا ولا في امريكا، يشد الباب يمشي، ما عادش يقعد. معناتها nous sommes en train de faire une purification par le bas. فوالا دونك وتوا صايرت نحن توا مثال. انا كي نتكلم بعض الناس قالوا لي كلمات مش باهيه. علاش؟ كاني انا مش تونسي، انا تونسي، انا تونسي مقطر زاده اصلي، فهمت؟ لكن يقول لك على لغتك ولا مش عارف، في جو سي با سكيزون كوم كريتيك، يقول لك تو بارل فرونسي ولا اي جو بارل فرونسي. بالعقل وين المشكل؟ وين المشكل؟ احنا بلادنا كانت ديما محلوله مفتوحه على العالم، يعني ما فيهاش عيب، فهمت؟ اما هما ويا اخي بربي سامحني، كي جيت تكلمني انت اللغه العربيه الفصحى، انت مازلت تسمي روحك تونسي؟ مازلت تسمي روحك تونسي؟ انا ما نشوفكش تونسي، نشوفك اجنبي. وتوا الاطفال الصغار، والله نتكلم البارح مع ولد صغير بو 12 سنه، يقول لي في كلمات مش مفهومه، على خاطر العلم الكله يصب فيه باللغه العربيه الفصحى، واللغه العربيه الفصحى مش مفهومه. معناتها احنا نقولوا مفتاح، مثال على الديكليك نتاع الضوء ولا حاجه هكا. ما نعرفش هو سمى لي اسم باش يقول لي الانتريبتور نتاع الضوء، ترى كيفاش سماه لي ما فهمتوش. هذا مثال، والكلام كله هكا. باش الباتري عندها اسم اخر، تو لي برودوي ميكانيك ولا ما عادش نفهموا بعضنا. حاسيلو. خلينا نرجعوا للانتخابات هذه. احساسي ان مون امبرسيون ماتر يقول لي ان سعيد رابح غدوه، ديجا حزين قبل الوقت. ان شاء الله تعملوا حاجه اذا تنجموا، لكن يظل لي ستاتيستيكمون مازال بعيد ياسر. وبالزايد نبيل القروي معناتها il n'a pas fait une bonne prestation، لكن il faut voter pour lui pour ce qu'il représente. البارح لي دو نيتي با بون. سعيد نعرفوه مش باهي من الاصل، ما عنده حتى تجربه، ما عنده شيء الراجل هذا، يعني ما نعرفش كيفاش وصل للدرجه هذه، حتى الاخر ما نعرفش كيفاش وصل للدرجه هذه. لكن على كل حال فما واحد تونسي وواحد عروبي، فهمت؟ العروبي وسافيس كيف سافا فيكولي، فهمت؟ هاك ليدونتيتير، هاك هو يعني on peut défendre son identité sans crier، باش من غير ما تصيح ولا حاجه. فما حاجات اما هذوما يصيحوا اكثر من يفعلوا، فهمت؟ توا فما من نحلش موضوع اخر، خاطر كان باش نحل موضوع اخر باش نمشي 20 دقيقه نتكلم ولا حاجه هكا. حسيلو حكايه الديمقراطيه هذه، شفتي كيفاش طلع هو سي كوا لا ديموكراسي؟ سي كوا لا ديموكراسي؟ كي نقول لك لا ديموكراسي، لو فوت populaire. راهو c'est une forme de désignation comme une autre. تعرفوا 19e سيكل كانوا يعملوا تيراج او سور، ولا كانوا يختاروا، ولا كانوا والناس مش موافقه. دونك حطوا الشعب قدام مسؤوليته. سي ان سيستيم او هازار، فهمت؟ لكن معناتها في الدول الغربيه ولا امريكا باش توصل تترشح لازمك برشا فلوس وبرشا تنظيم وبرشا، يعني ما تنجمش توصل هكا للرئاسه بسهوله. لازمك تكون معروف، لازمك تصحيح نتاع ناس مسؤولين في الحكم. Tu ne peux pas arriver comme ça dans le listing
الاخر باش نتاع الانتخابات. واحنا في تونس نوزافون دو اوتسايدر خرجوا ما عندهم حتى تجربه سياسيه، وتوا وصلنا لدرجه اون دوا بروندر لو موان بير. لو موان بير، سامحوني افيك سعيد قلت لكم تعرفوا الطريق اللي نمشيو باش نمشيو له، عارفينه. الاخر مازال مفتتح على العالم، مازال سيت ان نوم ديناميك، سيت ان نوم انترناسيونال، سيت ان نوم كيما نقول لك يعرف اللغات، يتكلم بحبوح، فهمت، اوفير ديسپونيبل. حتى البرنامج نتاعو معناتها بون نجم نقول لك انا نجم مكافحه الفقر كما يقول لك لا بريوريتي. بربي لازم تخلي الناس تخدم هكا، هو هذاك هو حاجه باش مكافحه الفقر معناتها لازم تاسيور لي بوزوان دو باز، هكا هو هذاك هي مسؤوليه الحاكم. لكن الحاكم لازم يخدم ولازم يخلي الناس تخدم وفي تنظيم وفي حاجه معناتها زاد مش نفكر كان على الصرف، لازم نفكر زاد على المدخول، مدخول الدوله، مدخول البلديات ياخذوا مسؤوليه في داخل البلاد وخارج البلاد يعني ان بتي كوتي زاد كوميرسيال، فهمت، مش اللي شكون باش نعطي الفلوس ومش اللي شكون باش نعطي الفلوس ولا حاسيلو. دونك الديمقراطيه هذه de remettre aux urnes le hasard de l'élection حاجه hasardeuse، فهمت. احنا في تونس مازلنا هكا les élections tunisiennes nous sommes arrivés à 2 outsiders، وصلنا لدرجه لازم ناخذوا لو موان بير. اي لو موان بير سي قيس سعيد، ولا مش عارف كيفاش نعملوا سيستم سياسي. انا ما نفهمش ساعه تعرف، انا يظهر لي سياسه سي اون كومبيتونس، خدمه تعلم تاع الناس يعرفوا الخدمه. معناتها كاني تو نجي في المستشفى نعمل فوت نقول للمرضى شكون باش يكون مدير المستشفى؟ لا يا خويا، مدير المستشفى لازم يكون قاري الاقتصاد ويعرف الطب ويعرف باش يسير المستشفى هكاكا. ما فما دواء باش تشريه، فما دي كيستيون سانيتير، دي كيستيون دو سانتي. يعني اي انسان ولا ناخو مسؤول باش يشد مطار، يا اخي اي شلاكه باش يشد مطار؟ لا، لازم فيها علم. المطار برك باش تسيروا في علم، معناتها لازم نجيب انسان شان متخصص كما حكيت لكم هاك المره باش نجيب كره القدم. المواطن كل مواطن ممرن هكاك يحبوا الناس، لكن ما اون برانسيب لونترينور هو عنده علم متخصص في علاش تو احنا نجيبوا ساعه ممرن من برا، ما باش بوغ افوار دي ريزولتا هكاك. نجيبوا واحد متخصص، وكيف احنا في السياسه نتاعنا لازم واحد متخصص يعرف مسؤوليه البلاد هكا جاي من التلفزيون ولا جاي من عمرهم القراء ولا حاجه هكا، وعاملين اوبيراسيون ماركتينغ ويوصلوا للنتيجه للرئاسه، والشعب قاعد يصفق. الشعب يا خويا، الشعب هذا قلت لكم امبارح مشيت المدينه واليوم مشيت للمدينه كيف الناس تعرف يبرون بارتي يزاغريس لوتر، مش باهيه. راهو هذا ولا هذا باش يجيكم رئيس جمهوريه، معناتها لازمكم تحترموه اولا وانتم احترموا الناس. علاش تسب في واحد؟ يسبوا راهو سبان حتى في التلفزيون، وحتى معناتها الفمو هذا جوهر بن مبارك ولا من مبارك مخيبو سب الناس قدام الناس كل، ما حشمش ويخلوا له البوق ويتعدى في التاسعه ويتعدى في القناه كلها عملها، ومازال يستدعوا فيه هذاك واحد قبيح. كيف يدخل بويكوتي، ما عادش تدخل التلفزيون. ولا انسان كيما سعيد سافي هذا داخل يعمل عرق، ولا يا اخي شبيك انت؟ شنو تسخلوا روحكم تمثلوا في الشعب ولا على خاطر تتكلموا وتسبوا وتسخلوا؟ لا يا خويا احنا مش موافقين، معناتها ما كاش تمثلوا في الناس. باهي يا ناس والله تكلمت ياسر وكانت نجموا تتحرك وما عرفش اللي نجم يتحرك. انا بالاسف اصحابي كلهم اكثريتهم مع قروي، لكن البلاد كلها مع سعيد. دونك فوالا، هيا نتمنى لكم الخير وهكا هو ان شاء الله المره الجايه. مع السلامه.